اللهم تقبلنا عندك صائمين قائمين، ولا تردنا عن باب رحمتك خائبين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من الخاسرين، اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من الخاسرين، اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من الخاسرين. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم ونسألك بأسمائك الحسنى، اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا، واجعله اللهم جلاء غمومنا وهمومنا، اللهم اجعله لنا في الأرض رفيقا، واجعله لنا في القبر أنيسا، واجعله لنا بين يديك يوم القيامة شفيعا، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا جميل الرحمة أدخلنا في رحمتك، ويا جميل العفو أدخلنا في عفوك، ويا جميل الستر أدخلنا في سترك، ويا جميل الكرم والجود أدخلنا في كرمك وجودك. اللهم إنك عفو تحب العفو، فاعف عنا وعافنا وداونا وشافنا، واكفنا ما أهمنا من أمور ديننا، من أمور ديننا وأبداننا ودنيانا وآخرتنا، إنك أنت الرحمن الرحيم، يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء وكيل، يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء وكيل، يا من بيده ملكوت كل شيء وهو على كل شيء وكيل. اللهم لا تقطع فيك رجاءنا، اللهم لا تقطع فيك رجاءنا ولا آملنا، اللهم اجعل لنا روحا وريحانا، اللهم اجعل لنا روحا وريحانا، اللهم املأ قلوبنا رحمة وأنسا بك وفرحا بك، يا أكرم مسؤول ويا خير مامول. اللهم أشر لنا بالبركات، اللهم أعطنا الحسنات، اللهم أفض علينا بالطيبات، اللهم أنر قلوبنا وأنر عيوننا وأنر أسماعنا، اللهم اجعل لنا من فوقنا نورا ومن تحتنا نورا، واجعل اللهم عن أيماننا وعن شمائلنا نورا، واجعل من أمامنا ومن خلفنا نورا، اللهم أعطنا نورا يا من هو نور السماوات والأرض، أنر قلوبنا بنورك الذي لا يخبو أبدا، واجعلنا على الهدى أبدا، واجعلنا على التقى أبدا، واجعلنا صابرين على الحق أبدا، واحفظنا بما تحفظ به أولياءك وعبادك الصالحين والصديقين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم احشرنا في زمرة سيد المرسلين، واجعلنا تحت لوائه يوم القيامة، وأكرمنا بشربة من حوضه الكريم، شربة من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا، وأدخلنا الجنان العوالي يا أرحم الراحمين بمنك وبفضلك وبكرمك وجودك. اجعلنا بفضلك ومنك ورحمتك من أهل الفردوس الأعلى، ونجنا من النار ومن حسيسها وطريقها، نعوذ بجمالك وجلالك من عذابك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. فاسترنا بسترك، واسترنا بسترك، واسترنا بسترك، واحفظنا بحفظك، بحفظك، واجعلنا لك وبك وحدك لا شريك لك. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سليما، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.